سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا لك الحمد حمدا دائما مع خلودك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم يا أرحم الراحمين، يا أمان الخائفين، يا رجاء السائلين، يا ربنا ورب كل شيء، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة ختم القرآن العظيم، بركة قراءة مولد نبينا الكريم، وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، آمين. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك الكريم وبجاه قرآن العظيم أن ترزقنا إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا ونورا ساطعا وأولادا صالحا وعملا صالحا مقبولا وتجارة لن تبور. يا نور النور، يا عالم ما في الصدور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور، ونسألك يا ربنا توبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه وشرف ما تلوناه بعد القبول منا هدية واصلة إلى حضرة حبيبك سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، أرسلته رحمة للعالمين وشفيعا للمذنبين. ثم إلى أرواح آله وأصحابه الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ثم إلى أرواح إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه على نبينا وعليهم أجمعين. وإلى أرواح خدماء شرائعهم. ثم إلى أرواح أئمة الأربعة المجتهدين أعلام الدين. وإلى أرواح مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية. وإلى أرواح سائر ساداتنا. وإلى أرواح أهل الخاجقان، خاصة إلى روح إمام الطريقة وغوث الخليقة خواجة بهاء الدين النقشبند محمد الويسي البخاري، حضرة أستاذنا سلطان الأولياء عبد الله الدغستاني. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا أخوالنا وخالاتنا وجميع شهدائنا وغربائنا والمظلومين السادات والشرفاء. وخص اللهم عبدك المرحوم درويش باشا رحمة الله عليه رحمة واسعة، وأم بكرمك سائر أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب عامة أجمعين. وإلى أرواح أهل العباء وأهل بيتنا والصديقيون. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وعلي كلمة الحق والموحدين بإظهار خليفة الله المهدي. اللهم انصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا قريبا. اللهم اجعل لنا من لدنك وليا، اللهم اجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، بحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها على الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أصلح أمة محمد، اللهم اغفر أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم احفظ أمة محمد صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين فاعف عنا، يا أرحم الراحمين يا غفار الذنوب، يا قديم الإحسان، ويا محيي العظام، ويا ستار العيوب، ويا فتاح القلوب. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا، صحا عاما طبقا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، واسقنا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. استجب دعانا وتضرعنا، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته، وهو الولي الحميد. وإنا لله وإنا إليه راجعون. فالحكم لله العلي الكبير، وحسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، وتب علينا واهدنا واسقنا، وأصلح شأننا وشأن المسلمين، بحرمة من أنزلت عليه سورة الفاتحة.